يجازيك خونا تعيش، الا تقدر تحط لي هاد la vidéo هادية juste برك باش نحذروا الناس شويه. هذا ما كان، parce que واحد le cas صرالي اليوم، صرالي واحد ال cas. المهم انا عندي عامين وانا نسيي نخبي بالعقل، كل خطره نخبي مصروف، كل خطره نخبي مصروف. خبيت 27 مليون. قلت c'est le moment اللي الواحد بالك يشوف فيها كريريسه صغيره. c'est vrai que كي نقول لك 27 مليون ما راهيش دراهم زعما باش تشري حاجة طوموبيل، الله الله، بصح تشري طوموبيل بالك نددش بيها بالعقل، نبدا بيها بالعقل، ماشي زعما اللي حاجة كبيره. المهم دخلت ال Marketplace نقلب على طوموبيل قيس دراهمي، لقيت واحد 306 l'année 96، l'année 96، مولاها من قالما. عيطت له في التليفون، قصرنا، voilà. قلت له خونا الله يجازيك، قلت له صارحني واش كاين، parce que مانيش نقول لك زعما واش فيها كذا ولا واش فيها كذا، قول لي واش نقدر نعاود لها الطوموبيل برك، parce que اني حايب نكسب طوموبيل ونبدا بالعقل ان شاء الله. المهم السيد هذايا كي هدرت معاه وقصرت معاه تحطوا على الجرح يبرى، تحطوا على الجرح يبرى اخو، انا نقول لك تحطوا على الجرح يبرى، هذه في تليفون. المهم تفاهمنا كذا منا، قلت له يكتب ربي كيفاش نديرو باش نديها. قال لي شوف، قال لي رواح صباح، قال لي روح القالمه صباح، قال لي جيب دراهم معاك وحرز روحك. هكذا يقول لي رد بالك على روحك وكذا، تقول انت داي معايا 700 مليون. قال لي كي تلحق لهنا القالمه، قال لي عيط لي الصباح، قال لي نجي نستناك، قال لي نريكيبيريك، قال لي ودي نتفاهموا مع واحد dépannage، قال لي هو يهبطك للجزائر من عندي، قال لي parce que باش تروح بها on sait jamais طيح لك en panne، طوموبيل شوية قديمه، قال لي ماشي تاع trajet. المهم ماشي مشكل، صبحت انا تكلت على ربي 4 تاع الصباح، رحت la gare routière، شديت البيس، تكلت على ربي القالمه. لحقت القالمه، enfin قبل ما نلحق عيطت له، قال لي d'accord ماشي problème، قال لي واحد السويعه تلقاني تما نستنى فيك. ايا لحقت انا عيطت له، voilà وين راك؟ هاني هاني. حتى تلاقينا، واش راك خويا؟ لاباس بخير الحمد لله. رحنا استقهوينا، رحنا استقهوينا، و même temps قال لي راني نستنى في ال dépannage، قال لي هضرت معاه عنده برك خدمة دوك يجي. قال لي باش المهم شفت انا الطوموبيل وكذا من تفاهمنا على كلش الحمد لله. لحق الوقت باش تحل la mairie باش نتكاتبوا. ايا d'accord، قال لي voilà، قال لي برك نحسب دراهم ودوك ندخلوا la mairie. القهوه، شوف القهوه، القهوة مقاريه en face الطوموبيل، مكاش بيني وبينه متر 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 بالك ولا ما لحقتش. استغفر الله يا ربي، والله غير بالك ما لحقتش. سيد ركب في ال côté chauffeur ماشي في ال volant، ركب في ال côté chauffeur، بدا يحسب في الدراهم. اقسم بالله ها داروا لي واحد الخدمة ما تقدرش t'imaginer كاع، ما تقدرش t'imaginer. هو ويحسب في دراهم جا واحد اخر متمونطا من هيك، كيفاش قلعت الطوموبيل، كيفاش طارت الطوموبيل، كيفاش طارت، ما تقدرش t'imaginer كاع يا ما تقدرش t'imaginer. داروا لي 27 مليون، ما داريش 700 مليون، داري 27 مليون. باش تشوف خو، عندي عامين وانا نخبي فيها 27 مليون. ان شاء الله ربي يعوض على كل حال الحمد لله، بصح عندي عامين وانا نخبي فيها ياك خو. جيت الصباح، راني نقول لك جيت الصباح فرحان وكذا من الله. هذا وين لحقت، هذا وين لحقت دوكا Alger، هذا وين لحقت، راني في l'autoroute تاع خروبه، هذا وين لحقت دوكا، لحقت بحباب ربي يا بحباب ربي. اقسم بالله، اقسم بالله، اقسم بالله غير قعدت لي 150 الف في جيبي كي داري هو هذوك 27 مليون. والله كتر خير الناس على كل حال اللي عاودوا لحقوني وهكا وراو لي طريق، ما نعرفش تلفها لي كاع، تلفها لي. واش راح نقول له انا هذا اللي دالي 27 مليون؟ والله يا خونا غير عامين وانا نتعب عليهم، اقسم بالله غير عامين، عامين، شنو عامين وانا نتعب عليهم. والله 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 غير شحيت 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 على ولادي، شحيت على ولادي، شنو شحيت على ولادي، اقسم بالله ربي اللي يعلم، شحيت على ولادي باش نشري هاد الطوموبيل هذه. جيت نتايا، جيت انت fraction seconde خو، ما درت 5 دقائق ديت لي 27 مليون تاع شقه تاع عامين ياك خو. والله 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 غير حسبنا الله ونعم الوكيل فيك. اقسم لك بالله غير هذا ديتهم غير تاع وليداتي، والله غير وكيلك الله، وكيلك الله، وكيلك الله، وكيلك الله. هذا واش نقول لك، والله غير وكيلك ربي سبحانه. شوف مانيش فاهم، مانيش مسامحك الدنيا واخره. دنيا واخره، دنيا واخره. نصلي، نسجد لربي سبحانه، نقوم الليل على جالك وما نسمع لكش على الرزق اللي ديته لي. نقوم الليل، قسما بربي اللي خلقني ما راني مسامعك، ما رانيش مسامعك. تعرف شنو؟ ما رانيش مسامعك، خلاص خلاص. ما على باليش واش نقدر ندير انا دركا، ما على باليش. انا نقول لك ما ديتليش 700 مليون، ديت لي 27 مليون، بصح انا نشوفها 700 مليون. ياك عامين وانا نتعب، عامين وانا نتعب.